السلام عليكم. واخيرا كتاب نصوروا هذا الفيديو ديال جاك دانييل، la formule ديال دانييل. المهم، قبل ما نبداو نهضروا على la formule، نشوفوا شكون هو دانييل. للاسف اول recherche غدير في جوجل غادي يطلع لك جاك دانييل، هذا المشروب الكحولي. حنا كنهضروا على هذا جاك دانييل ال coach. Donc هو جنسية أمريكية، شارك مع الفريق الأمريكي في ألعاب أولمبية في 56 و 60، جاب فضية ونحاسية في رياضات البنتاتلون. البنتاتلون هذه رياضة خماسية أو قيل ال pentathlon moderne، الحديث، يعني فيه المسايفة، فيه السباحة، الفروسية، الفردي، وفيه الجرا. المهم داكشي راه مرون. و en plus de ça هو واحد السيد اللي هو coacha بزاف ديال les athlètes de haut niveau، ومن اشهر المدربين والبرامج التدريب اللي كاين في الانترنت. Donc انا شخصيا في ال semi-marathon اللي فات تبعت البرنامج ديالو لمدة 12 اسبوع. فالمنهجيه ديالو على عكس بزاف ديال البرامج، ما سوقوش في la fréquence cardiaque، ما سوقوش في VO2 max. حاجة وحده اللي كتهمو هما les chronos اللي جبتي في les dernières compétitions ولا les essais ديالك. Voilà، donc هو عنده واحد les tableaux، donc هذا un extrait من les tableaux ديالو. Donc هو شنو كيقول لك؟ كيقول لك كتشوف اخر مسابقة، سباقات درتي ولا des essais اللي حاولتي ديرهم، d'accord. Donc مثلا هذا العداء هذا دار 51 دقيقة في 10 كيلومتر، دار 23 دقيقة 38 في 5 كيلومتر، ودار 6 دقائق 36 في 1500. Donc هذا كل valeur من هاد les chronos عندها واحد ال V dot، واحد la valeur V dot ديالها. هو كيقول لك شوف احسن valeur. بالنسبة لهاد السيد la valeur ديال V dot ديالو هي 41. هاد ال V dot هو اللي كنتبازاو عليه باش نحسبوا les difficultés ديال l'entraînement. Donc هاد الكتاب، هاد الطابلو جبتو من الكتاب ديالو. هاد الشيء دار في السبعينات، ما كانش l'informatique، الانترنت et tout، ولكن دابا كاين واحد le site vdot02.com/calculator، كتدخلوا les valeurs، كتدخلوا المسافه، مثلا انا اخترت 5 كيلومتر، كتدخلوا ال chrono اللي درتي وكتبرك على calculate وكيعطيك la valeur ديال V dot ديالك. Donc انا بالنسبة لي احسن V dot حاليا لقيت هو 50.4. Donc هذا هو ال V dot ديالي. Donc في هذيك ال plateforme اولا كاينه application في les smartphones، سواء اندرويد ولا ايفون، كيعطيك les allures ديال l'entraînement ديالك. Donc هنا كيعطيك des équivalents، يعني كيعطيك des prédictions. على داك الشيء انا ما كنتش راضي على ال chrono اللي درت، لان normalement ب V dot ديال 50.4 خصني نجري شي حاجة قريبه الساعة 30، ساعة 31، ساعة 32، ماشي ساعة 34. Et كيعطيك les allures ديال l'entraînement. Donc هنايا مثلا نشوفوا في هذا l'exemple، بالنسبة لي انا donc ال easy run ديالي خاصني نديرو ما بين 5:05، 5:36، ال marathon pace هو 4:29، ال seuil 4:14، les intervalles 3:53، les répétitions 3:38. غادي نشوفوا من بعد شنو معنى كل واحد من هاد les allures. فكاينه l'allure الاولانية هي l'allure E ولا easy، واللي هي la même allure اللي كنديرو بها les long runs، les sorties longues، واحد الايقاع بطيء نسبيا، ولا الناس اللي شوية déjà familiarisés مع la terminologie هي l'endurance fondamentale، 75% ديال FC max، seuil ventilatoire الاول، تقدر تهضر مع صاحبك، bla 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 bla. Donc هاد l'allure E هي اللي كنشريو بها les sorties longues simples اللي ما فيهم des intervalles. غير هو كل allure كيدير لك des limites. مثلا pour les sorties longues كيقول لك il faut pas dépasser 30% من ال kilométrage hebdomadaire الا كنتي كضرب قل من 64 كيلومتر. Sinon الا كنتي كضرب اكثر ما خصكش تفوت 25% وما خصكش تفوت ساعتين ونص. Donc هو كيقول لك حتى هو من المذهب ديال ما خصكش في la sortie longue تفوت ساعتين ونص، ça sert à rien. Donc هذا l'allure E. عندنا l'allure اللي فوق منا شي شوية هي l'allure M ديال الماراثون. كذلك يعني هو عنده ديما حدود، يعني ما خصكش تفوت بهاد l'allure واحد 110 ديال الدقائق، يعني تقريبا ساعة 50 دقيقه، وما تفوتش 29 كيلومتر، وما تفوتش 20% من ال kilométrage hebdomadaire. شو بزاف les seuils. عنده. نشوفوا l'allure الثالثة اللي عندنا، اللي هي اسرع شي شوية من ال M، هي T او لا l'allure au seuil lactique 2. Donc déjà هضرت عليه في الفيديو ديال المصطلحات، تقدروا تشوفوه من هنا في الوصف et cetera. Donc هي une allure اللي كتقدر تسيبورتيها maximum ساعة المكانة فاش كتكون affûté في ال forme de la course. Again، كيقول لك واحد limitation، ما خصكش dépasser 8% من ال weekly mileage، يعني ال kilométrage. مثلا كتضرب 64 كيلومتر في السيمانه، ما خصكش تفوت 8% ديالها. Non، ماشي الا كتضرب 80 كيلومتر في السيمانه، donc 8% ديال 80 هي 6.4 كيلومتر مثلا. كاينه une allure اللي هي plus rapide que seuil، هي l'allure I ولا H. Bon، I الا كنتي كديرها في la piste، H الا كديرها في الزنقه. الاغلبية المغاربة ما عندهمش l'accès la piste، donc I H راه la même chose. انا حسب les valeurs اللي خرج لي، هي c'est une valeur اللي قريبه l'allure 5 كيلومتر ديالي، تقريبا 400. ولكن هو في ال définition في الكتاب كيقول لك une allure que tu peux tenir maximum 12 دقيقه. وهنا بالنسبة ليلو في هاد l'allure I هي اللي كتقدر تجري في une consommation optimale ديال VO2 max ديالك. Donc هناك قال لك tu peux tenir مثلا 3 دقائق ولا شي حاجه. وفي نفس الكتاب كيأكد على الاهمية انك تريسبكتي les allures. دابا فاش كيعطيك مثلا des répétitions allure VO2 max، دائما كنت كنقول علاش ما نعطيش كاع داكشي اللي جهدي؟ لا، الا عطيتي كاع داكشي اللي جهدك، يلا غادي تقدر تمانتوني داك l'allure واحد intervalle جوج، واصلا يعني ما كنوصلوا ل VO2 max حتى الاخر ديال l'intervalle. Donc انت الا غدير intervalle جوج ثلاثة VO2 max، الاخرين غتعيا، ما تبقاش توصل VO2 max. داكشي كخصك باش maximiser le bénéfice من هاد الحصص، خاصك تمشي في هذيك l'allure نيت. وهنا كيعطيك la limite ديال 5% ديال kilométrage hebdomadaire. وكاينه l'allure la plus rapide عنده، هي l'allure R. Donc l'allure R هادي واحد l'allure، المهم بحال l'allure ديال 1500 VO2 max، ما عرفتش بالضبط، هي la VMA تقريبا. Donc هو كيعطيك des intervalles qui dépassent pas 200 mètres 2 minutes. Donc كاين 200 200، 400 400، 600 600، كي كتوصل حتى ل 1200 بالنسبة les athlètes واعرين. الفكرة هو ان la durée de l'intervalle ما خصهاش تفوت 2 دقائق. الملاحظة هنايا هو انه كيعطيك une récupération طويله. مثلا جريتي 200 متر، غترجع 200 متر كتمشى اولا كتروتيني. علاش؟ بزاف غيقول لك ولا هو القلب كيهبط بزاف. الهدف هنا ماشي هو نخدموا ال cardio بقدر بانك تخدم l'économie de course باش تولي عندك شي زريه زويونه، يعني ما كديبونسيش l'énergie بزاف. المهم كيخليها نيكور عمرها ما تولي عندك جريه بحال كيبتشوغي اللي كتشوفو هنا، parce que هو كيجري بزاف وسريع وطويل وكل شيء، donc faut oublier ça. Voilà، donc هذا فيما يتعلق ب les allures. واحد الحاجة بالنسبة للبرامج ديالو، فالبرامج ديالو عنده كيقسمهم على 24 اسبوع، يعني 6 شهور، وكيقسمهم على اربعة les phases، la phase 1، 2، 3، 4. نسيت على السمية ديال les phases. ولكن بالنسبة لهاد 1، 4، 3، 2، هذا ماشي ترتيب chronologique. Chronologique هو واحد la phase 1، 2، 3، 4. ولكن بالنسبة la planification، قال لك كتحط la phase 1 كديطايها، هي الاولى باش كتبدا كتبيلدي ال base foundation et cetera، ومن بعد كنمشيو la phase finale، يعني شنو l'objectif اللي بغيتي توصل له، عاد كترجع. Voilà، donc هذا غير واحد ال détail اللي ما فهمتو حتى من بعد. وهنا كيقول لك الا ما عندكش 24 سيمانه، كيقول لك ها كيفاش تقدر تفرق الحصص ديالك. مثلا الا عندك غير 12 اسبوع، غدير واحد، جوج، ثلاثة في la phase 1، و4، 5، 6 غتمشي ديرهم نيشان في la phase 4، وترجع la phase 2، 7، 8، 9، 10، 11، 12. اولا كتقدر ترجع بالعكس، تدير مثلا 24، 23، 22، 21، 20. المهم هذا بالنسبة لشي واحد اللي ما عندوش 24 اسبوع. انا j'ai pas suivi ça، donc انا بالنسبة لل programme جيت نيشان la phase 3، la phase 4، parce que la phase الاولى هي ديال la base، الساس. يعني شي حد اللي انا ما قطعتش الشجرة تقريبا من شهر 3، ماشي تقريبا، ما قطعتش كاع في شهر 3. وكندير واحد خمسة ستة الحصص في الاسبوع، يعني la phase 2 حتى هي هذا. Donc اتاكيت نيشان la phase spécifique technique 3 و 4. Donc هذا un exemple ديال une semaine في les entraînements ديال دانيال. Donc هنا كيبدا هو بالحد، donc الحد عندك sortie longue. اثنين هو عامل E ولا عامل Q1، donc soit دير Q1 يعني une séance de qualité E easy run. Donc هو دائما كيبدا كيحط ليه حصص ديال qualité Q1 Q2 Q3 ولا الا غير Q1 Q2، وكيعمر لك السيمانه بال E. هذاك E انت كتزيد وتنقص على حساب la forme، على حساب les objectifs de kilométrage ديالك. Donc هنا مثلا كيدير لك Q1 بين قوسين، يعني الا ما درتيش Q1 نهار الاثنين خاصك ديرها نهار الثلاث، على حساب واش عندك race نهار السبت ولا ما عندكش et cetera. Voilà، donc هذا غير un exemple. هذا un exemple ديال des programmes اللي هما دايرهم général. مثلا في السيمانه كامله، في النهار الاول اعطيك 75 دقيقه easy run، d'accord. النهار الثاني عندك 20 دقيقه échauffement easy run، 5 دقائق fois 3 minutes allure hard اللي هي I avec 2 دقائق ديال récupération. وفاش كتسالي هادشي كامل كدير واحد 20 minutes ديال ال retour au calme. كيخليها عندنا كاين هذاك 20 minutes l'échauffement هي l'entraînement ديالو. نهار ثلاثة كيقول لك 1 on 2 easy run 30 40 دقيقة plus ST، يعني هنا كيقول لك تقدر دوبلي هذا النهار، تجري الصباح وتجري في العشيه 30 40 minutes avec des lignes droites. ST هي داك strides. المهم هذا راه سكرينيتو واحد الكتاب ب l'anglais، الكتاب اللي عندي انا بالفرونسي. قال لك if you run today، repeat day 3 workout. Donc الا كنتي غادي تجري حتى نهار الاربع، donc tu répètes la même chose. مثلا نهار الخامس عندك 20 دقيقه د l'échauffement، راكم فهمتوا ال plan، 6 د les lignes droites، من بعد 8 ديال les intervalles des répétitions، 200 mètres rapide، 200 mètres jog ولا walk carrément، 5 دقائق ديال récupération easy jog، عاوتاني un autre bloc بحال وهكذا دواليك. هذا غير مثال زعما باش نشرح لكم كيفاش ça passe عنده. بالنسبه les plans d'entraînement هو عنده donc هو جمع 1500 و 3000 بوحدو، 5000 و 10000 بوحدو، ال cross دارو بوحدو، ال half marathon بوحدو. ولكن الماراثون il a proposé sept les variantes. Donc كاينه la variante الاولى سماها هو novice، يعني شي واحد vraiment كيتريني 3 5 5 ايام في السيمانه، donc هنايا راك beginner، كيعطيك واحد شي حاجه شليضه. كاينه واحد la variante تسمىها 2 QQ، يعني عندك جوج les séances de qualité par semaine. يعني كيقول لك راه كتجري régulièrement وتقدر تجري حتى جوج حصص de qualité par semaine. وكاينه عنده واحد ال plan ديال des cycles de 4 semaines. Donc هنايا donc كل سيمانه فيها deux séances de qualité، donc ثلاثه الحصص كيكونوا chargés، و la semaine، la quatrième semaine بحال une semaine d'assimilation ولا allégée كيكون فيها ال easy run. وكاينه المعسل، donc كاينه des cycles ديال 5 semaines، donc راه بلا ما ندخلوا في ال détails ديالهم. كاينه ال final 18 weeks، يعني يكون باقي لك 18 اسبوع الماراثون، او لا ال final 12 weeks، يمكن باقي لك 3 شهور. مثلا اللي غادي يدير الماراثون ديال مراكش باقي له 12 سيمانه، غادي يدير هاد la variante الاخرانيه. حاجه اخرى في les programmes، هو كيحط les propositions de programme وكيشرح ال programme على حساب le kilométrage اللي كضرب في الاسبوع. مثلا هذا screen خديته من programme اللي فيه deux séances de qualité Q1 Q2، الناس اللي كيجريو قل من 64 كيلومتر في الاسبوع. Donc هادشي راه بال mile لانهم في امريكان بال mile، الكتاب اللي بالفرونسي راه بالكيلومتر. Voilà، وكيعطيك هنا كيحسب لك ديما شحال من mile كتجري في الحصه de qualité. Donc ال Q1 مثلا فيها هذا بالكيلومتر je pense، donc 2 kilomètres easy run، جوج fois ماشي كيلومتر، 2 miles pardon، بال mile. من بعد deux blocs ديال 1 mile au seuil، دقيقه ديال ال repos، 30 دقيقه ديال easy run، من بعد عاوتاني deux un bloc ديال ال seuil و 2 miles ديال easy run. مثلا هو البروغرامات ديالو كاملين بالوقت، هذا. قليل فاش كيتستعمل ال kilométrage اولا زعما la distance، هذا منهم. Voilà، donc نتمنى تكون بعدا خديتو فكرة شاملة جميله. الا كنتو intéressés ندخلو en détail في la méthode ديال دانيال ولا نشدو شي programme ونشرحوه ونملحوه، n'hésitez pas تخليو لي des commentaires. وشكرا بزاف على التفاعل الايجابي مع les deux dernières vidéos اللي درت، que ce soit في سترافا ولا هنا في يوتيوب. ولا vraiment بان لكم داكشي مفيد، الا مفيد بارطاجاوه، الا ما كانش مفيد وغير غينفخ لكم راسكم بالهضره الخاويه، تقدروا ديروا حتى dislike، ما عنديش مشكل، ما تخليوش commentaire خايب. السلام عليكم.